Salam alaikum. En fait, la vidéo, ou plutôt fait l'audio, بغيت نوريكم méthode من سبع تقنيات المتطورة للمراجعة في البكالوريا. Une méthode اللي جاية من la NASA s'appelle le AAC. AAC, which stands for Astronaut Anxiety Cure. Astronaut Anxiety Cure. C'est une méthode développée pour les astronautes باش تعاونهم انت بالضبط تقدر تعاونك في واحد المشكل كبير ديال عوائق قدام، افكار قديمه عيانه جرها معك. انا ما تنساش ان الافكار منين كانت عندك عامين حتى لدابا غير كتجمع فكره فوق فكره فوق فكره فوق فكره. دونك جمع بزاف ديال لي بونسي ليميتونت كنسميوهم اللي حابسينك، اللي كيحبسوك في الماط، اللي كيحبسوك في الفيزيك، كيحبسوك في القرايه. الوغ الهدف ديال هاد الميثود هي اننا نتعرفوا على نجبدوا شي وحدين ونشدوهم ونابليكيو عليهم لا ميثود ونمسحوهم. اكزاكتومون نمسحوهم، غادي تحيدهم عليك، ما غاديش الا اليوم مبرزطين كل نهار كتسمعهم في دماغك كيهضروا. دونك من بعد لا ميثود غادي تمسحو كومبليتوم. واللي مزوين في لا ميثود انها غادي تشوف غادي تاخذ واحد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق. الوغ هاد لا ميثود درتهم في لي تشينج دايز، وبالضبط هنا غادي تشوف في هاد الاوديو l'enregistrement اللي درنا في كازا. سيتي سوبر في كازا و tu vas j'espère aimer et voir un peu l'ambiance comme on does في كازا. Il n'y a pas de vidéo mais il y a uniquement l'audio و كاع التلاميذ اللي حضروا استفدوا منها وعجباتهم. Et ce que je te conseille, donc c'est un peu particulier comme méthode لأن دابا عندك l'audio. Donc غادي تحضر معنا وغادي تسمع لي comment on fait la méthode، وعندك في التحت ديال هاد لا فيديو لا باج ديال لي كيسيون. الوغ كنصحك يا اما تامبريميها هو الاول، يا اما تاخذ واحد الورقه بيضاء وتكتب فيها لي كيسيون ومن بعد تجاوب. وسورتو سورتو سورتو خاصك تجاوب او ميم طون مع لا فيديو. دونك غادي تكون خدام على فيديو، نقول دابا كتبوا في الورقه عندكم هذا وهذا وهذا. غتحبس لا فيديو وغادي تكتب في الورقه اكزاكتومون كيما كيديروا التلاميذ في الاوديو. داكور حتى تكتبهم عاد تكمل لا فيديو. Le but est vraiment تمشي مع la vidéo t'appliquer ce qu'il y a dedans. C'est un truc un peu particulier. Donc داخل فيها غادي تلقى par exemple واحد الوقيته 1 minute ولا 2 minutes ديال squat pour te permettre باش تكتب انت الاجوبه ديالك وباش تتبع معنا لا ميثود en même temps. C'est très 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 important. الا ما عندكش هاد نص ساعه الجايه خاويه ما تقدرش تبقى مريح على لا ميثود حتى الاخر، حبس لا فيديو دابا وسير قضي غرضاتك تا من بعد تكون عندك نص ساعه خاويه عاد اجي شوف لا فيديو. هاكا ماشي تقول غادي نشوفها ما غاديش نطبق، غادي نتفرج وغادي تا من بعد شي نهار ونريح من وجده. لا ça marche pas. Donc ce que je te recommande انه فوالا واش عندك هاد نص ساعه الجايه خاويه؟ وي نو، ورقه وستيلو تنوط لي كيسيون وتتبع لا ميثود وتصنت وتابليكي. وقت ما قلت ديرو هذا ديرو، كتب هنا كتب هنا، تبع exactement ce qu'on fait dans la vidéo مع le groupe. Et je t'assure et je te garantis انك غادي تمسح شي حوايج على فان ديال لا فيديو، شي حوايج اللي مبرزطين كدابا على فان ديال لا فيديو غادي تمسحهم كومبليتوم، ما غاديش يبقاو مبرزطين، ما باقيش غادي يصد عليك راسك علاش النقطه ريجونال ضعيفه عندي. اشنو غادي يوقع الا طحت في هذا المصحيح في الوطني ما حملنيش، اولا انا مخلوع من من ديك السيمانه اللي قبل من الوطني. واحد البنت مخلع بحال هكا قلت لك مخلوعه من ديك السيمانه اللي قبل من الوطني، لا المرض لا ندير كسيله لا يوقع لي شي لعبه وننقز الوطني، ما نقدرش نمشي ندخل ندوزو.
دونك دي شوز بحال هكا دي بور بحال هكا اللي كيبقاو مصدعينك في راسك ضارينك في راسك هاد الA AC غادي تعاونك باش تمسحهم باش تحيدهم complètement اوكي دونك في لا فيديو دونك لا فيديو غادي تسمع فيها زكريا اسماعيل مريم دي زيليف اللي معنا في لا فورماسيون que je salue par là. Ils ont bien aimé. J'espère que toi aussi tu vas aimer et surtout que tu vas appliquer. Si tu appliques, tu vas aimer sûrement parce que غادي يبان ليك le résultat. هادشي علاش هاد لي ميثود كيخدموا مزيان فاش كنكونوا ensemble مجموعين. Donc tu es obligé de les appliquer sur place et tu as le résultat. D'accord? Donc là, tu l'as en vidéo. Peut-être ما قدرتيش تجي في les change days. Peut-être ما عرفتيش راه كان و peut-être كان عندك شي لعيبة أخرى و tu ne pouvais pas. Donc هادي c'est l'occasion et je voudrais que toi aussi tu profites et tu prépares bien ton baccalauréat. Alors خذ واحد الورقة وستيلو اكتب الأسئلة خوي هاد النص ساعة الجاية et concentre-toi تخيل كاين واحد القصر كبير فيه بيوتا فيه صالونات واحد الصالونات فيهم النقيش البلدي الفاسي العريق صالونات فيهم مودرن فيهم الاثاث ديزاين فيهم داكشي زوين الزواق مزيان واحد الصالونات فيهم الفلوس واحد الصالونات عامرين بالطوموبيلات 4x4 واحد الصالونات عامرين بلي ديبلوم مزيانين و انت بغيتي تمشي لواحد من هذوك الصالونات لانه يمكنك تستحق انه تمشي ليه عندك الرغبه باش تمشي ليه وكدير جهدك باش تمشي لهذاك الصالون المشكله هي انه كتحس براسك محبوس في واحد البيت وفي ذاك البيت فين محبوس انت فين كتحس براسك مرتاح فين كتخدم فين كتراجع فين كتوجد في ذاك البيت كاينين 4 ديال الحيوطه وفي دوك الحيوطه مكتوبه شي حاجه في دوك الحيوطه مكتوبين جميع كل شيء داكشي اللي سمعتي في حياتك منين كان عندك عام حتى لدابا جميع الهضره اللي سمعتي داكشي اللي قال لك با داكشي اللي قالت لك ما داكشي اللي قالوا لك اساتذه داكشي اللي كتسمع في الخبار داكشي اللي كتشوف في التلفازه داكشي اللي كتشوف في الافلام كلشي مكتوب في الحيوطه الوغ السؤال هو اولا شكون اللي كيكتب في هاد الحيوطه مثلا انا في واحد الحيطه عندي مكتوبه ان العمان كيسوى الموت لانه فاش كنت عندي 5 سنين مشينا واحد النهارات لمولاي يعقوب مع الدار مع الوالدين قاعد انا ما كنعرفش نعوم قاعد في الجنب ديال لابيسين كلشي تيعوم جا واحد مرضي الوالدين جا من اللور ويدير ديك الراق لاحني في السونطر ديال لابيسين السونطر عرفتي 5 سنين بحال الحجره غنشرب الماء شي 5 ثواني ولا 6 ثواني دازت عليا بحال 70 عام وداك اللي لاحني داك مرض ديال الودين بقى تيتفرج تيتسناني نتعلم نعوم سير بلاص عمي اللي كان تما شافو سير بلاص تلاح عليا وجبدني لقاني مغيب شي 5 دقائق وانا مغيب ما عاقلش الاسعافات الاوليه كل شيء حفظ الله وسلكت منها دابا في واحد الحيطه عندي انا مكتوبه ان العمان كيسوى الموت وقت ما كنقرب دابا من البحر ولا كندخل في البحر كاع ما عمر ولا ما تيفوت القرجوطه امبوسيبل كنوصل تما بلوكاج هذا هو الحد ديالي دونك هذيك التجربه اللي كانت عندي في الاول باقي مكتوبه في الحيط عندي كنحاول نمسحها وغادي نشوفوا
بعض لي ميثود باش غادي نمسحوا شي حوايج بحال هادو باقا مكتوبه ودابا كتاثر عليا حتى لدابا دونك السؤال اللي غادي نشوفو دابا هو اشنو مكتوب. اولا شكون اللي كيكتب لك في الحيط ديالك؟ شكون اللي عنده فكره؟ شكون تيكتب لنا في الحيط ديالنا؟ منير؟ نفسك هي اللي كتخليك تكتب داكشي نفسك. اوكي، عقل الباطن. شي واحد اخر تيكتب لي؟ ناس اخرين، والدين، البيئه، اختك، احداث وقعت لك، تجارب وقعت لك، استاذ في السادس مثلا، مدير، حارس عام، شي واحد تلاقيتي معاه في القهوه، في الطريق، تكتب راسو. اللي سمعتيها كتكتب في ذاك الحيط، اللي شفتيها كتكتب في ذاك الحيط، فيلم شفتيه وعجبك واثر فيك تكتب شي حاجه. دونك ماشي كلشي اللي مكتوب خايب، فيه شي حويجات زوينين كتعاوننا في حياتنا باش نزيدوا للقدام، باش نمشيو نزيدوا نكملوا حياتنا، ولكن فيه حوايج كتحبسنا، حوايج كتمنعنا، حوايج كتجرنا. دونك حنا هنا غادي نتكلموا على هاد الحوايج هادو. بغيت نشوف اشنو مكتوب في الحيط ديالكم على الماط. ملي كتفكر الماط وكتدخل للبيت عندك اشنو تتلقى مكتوب فيه؟ الماط صعيب، اوكي، صعيب، دوك الياءات بزاف صعيب، اوكي. ها يعني الماط كله هو كيتشابه مضبب. هو لعبه بمستويات. الماط بحال لعبه فاهم مستويات. يوسف، الماط بالمنطق، داكور. اييه فاطمه الزهراء، اشنو مكتوب لك على الماط ملي كتفكري الماط؟ اشنو اول حاجه كتبان لك؟ اشنو كتخيلي فين؟ اوكي، هادي مزيانه. دونك الاستاذ السادس عقلت عليه مزيان، خلاها واحد البصمه ايجابيه. سعد، ما تخصو لا باز من السابعه خصهم الفابور ديال السابعه الثامنه التاسعه باش تمشي مزيان. اوكي، خاصك الوقت، خاصك العقل. واحد السؤال التسجيلات في الوطني هو اللي باقي عقل عليه. اوكي، الفيزيك، ملي كتسمع الفيزيك اشنو مكتوب عندك؟ واش كاين شي واحد في العائله قال لك شي حاجه خايبه على الفيزيك؟ شي عمك، شي خالك؟ واحد البروف بروف كطرين قال لي طلع الفيزيك سونس فيزيك غادي تشوفوا الفيزيك ديال بصح ما تفهم والو ديال بصح. كتعقل ديال بصح. دابا انا كنلعب والو صح ديال واحد جا قال لنا في ليكو قالنا طلعوا الباب بلا ما لكشي ديال الفيس بلا ما تحاولوا تجيبوا فيك 16. قلنا امبوسيبل تجيبوا 16. صافي 16 هي وسط ضرب هذا اللي تيفرق النقاط ياك. 16 راسكم على شكون قصه زوينه. السيد ديال ليكو وكان هو كيحب الفيزيك، يعني كتبقى تفكرك بالاستاذ الفيزيك علاقه ثلاثه تيجي علاقه مزيان. داكور، دونك بوزيتيف مزيانه. وي ياسين، بلا ما تصدقوا راسكم، بلا ما تصدقوا راسكم بعدا. علاقه مرتبطه بالماط، يعني الا كاين شي علاقه كبيره باش تجي في الماط ما تشدهمش في الفيزيك. اكزاكتومون سان. بالنسبه لي انا الماط خصو دابا الماط اللي تنقراو ماشي الماط ديال بصح، يعني 80. دابا تمشي ديما ولا هذا تبدا تحفظ بحال هكا، تبدا تحفظ لا ميثود. شوف ديما تنقول انا مع راسي انا غادي نخربق ماشي قرايه. انا كنخربق ديال قرايه. انا علاش بغيت الماط هذاك الاستاذ حيت علمنا بلي الماط ماشي هذاك الشيء اللي كنخدمو
حياتنا كامله باش تعيش بلا ما تفكر بلا ما تفهم. المهم ماشي حساب ولا المهم منطق خارج على المدرسه، خارج على الدبلوم، خارج على هذا غادي تقدر تحل بزاف. اوكي داكور. الوغ الا لاحظتوا واحد شي حوايج في هذا نزيد وحده. اشنو مكتوب عندكم على القرايه بصفه عامه؟ دابا هذا المطو ديال الفيزيك على القرايه. شحال من تيهضر على القرايه. اخر فيلم شفتو على القرايه داك اللي تيقرا كي مصورينو شي الحياه ومحبب ياك محبب ونضاضر قاع الكاس ياك قاع الكاس وما تعرفش يهضر ما تعرفش يلبس ياك شي كاع مكتوب في الحياة ديالنا كنشوفوهم. على في هاد المجموعه ديال هادشي اللي كنسمعوا الاغلبيه ديالو كيبان لكم انه نيجاتيف ياك شي الا قلنا بوزيتيف ولا نيجاتيف داكور مزيان. الوغ بغيتكم اليوم دابا غادي نديرو ان بروميير اكزرسيس. الوغ غادي ديرو جوج دونك جوج اللي قراب هنا جوج وانت مع هذا داكور. انا غادي ندير مع زكريا. الوغ اشنو هو الاكزرسيس هو ديك الورقه الاولى اللي عندكم اشنو مكتوب في الحيط ديالك. دونك الاول غادي تشوف صاحبك غادي تسول غادي تقول ليه اشنو مكتوب في الحيط ديالك على الماط ياك هو غادي يبدا تيجاوب. الوغ فاش يبدا تيجاوب بغيت داك اللي تيسول الوغ غادي يبداو يسولوا اللي على اليمين هما اللي غادي يسولوا الاخرين. داك منين غادي يبدا صاحبك كيجاوب غادي يبدا تقول ليه بالزربه يلا ما تخليهش يفكر ما تخليهش يبقى يفكر خاصو يجي بالزربه. داك اول حاجه كتبان لي على الماط تيقولها لك يقول لك وقعت لي هذا جبت 4 على 20 في هذا وبقيت عاقل عليها. وقع لي شي مشكل مع الاستاذ في الثانيه اعدادي ووقع لي داكور. دونك غادي تسولو غيعطيك جوج ديال المشاكل في الماط جوج ديال الحوايج اللي عاقل عليهم في الماط يقولهم لي جوج على الفيزيك ووحده على القرايه بصفه عامه داكور. اوكي دونك تقلبوا عندهم دونك هيا اللي داتي لي بادج مي اوكي لا باقي ما غادي تكتب والو. دابا ما تكتب والو. دابا غادي تسولو غادي تسمع شنو جاوبك دوك الخمسه حتى يجاوبك. من بعد غادي نقلبوا حتى من بعد عاد غادي نكتبوا داكور. دونك دابا غير السؤال غادي سول داك اللي على اليمين وقول ليه اشنو مكتوب في الحيط ديالك على الماط. يلا الي هوب بالنسبه لواحد 25 مليون الي وصلنا وي داكور. طاعت الله. زكي اشنو مكتوب في الحيط ديالك في الماط؟ واحد الاكزرسيس على واحد السؤال اخر في المتتاليات المتتاليه تعقل عليه. يلا في لاسون ما عرفتش نجري لا طون ديالي خرجت صافي كنشوف لا كاسيون كاينين ما خرجتهم صافي وانا نتبول فيها صافي في الماط في الاعدادي اش يعني واحد الاستاذ ديال الماط دارت لنا واحد الساعه قالت لنا شوف خذ الماط كوم ان جو هذاك اللي صافي اللي عجبتني هادو عجبوك. اوكي في الفيزيك واحد يلا واحد الاكزرسيس ديال الدوران فين باقي لحد الان كيعقدني الدوران ميكانيك شي حاجه كتبان لي صافي العقل. يلا نزيد في الشيمي قول لي في الشيمي شي من الدرس ديال تشبع كاينين في شي تمارين كتفهم والو صافي كتوحل فيهم. اوكي شي كلمه سمعتيها على القرايه خايبه يلا دومين ولا في اي دومين ديال القرايه تقول لي الا درتي طلب غتقرا حياتك كامل غتموت حتى تقرا. اوكي نتايا كتبوا يلا درتو 5 درتو ديالكم عاود لي. اوكي درتو اوكي علي اوب نقلبوا دابا اللي كان تيجاوب يولي تيسول يلا سولت اوكي يلا
يلا سيرفي درتو 5 اوكي يلا نكتبوهم دابا. اللي سالا يبدا يكتبهم في ورقته. كتبتو دوك المشي جمله وحده، انت تكتب ديال كل واحد يكتب ديالو، هو غير عاونك باش تخرجوهم. دابا كل واحد يكتب المشاكل ديالو، دوك الشيء اللي مكتوب في الحيط ديالو على الماط. لي بون بوين ما عندناش معاهم مشكل، مزيانين هذوك. حنا دابا كنحاولوا نحيدوا العوائق اللي مرتبطين بهاد لي ماتير ديال الماط. داكشي اللي كنتي كتسمعي من الاستاذ في الاعدادي، الاستاذ في الثانوي، سير انت الا طفرت اجا فكر ليا. كاينين اساتذه هكا هضروا مع التلاميذ، الا طفرتي اجي عكر ليا، وكينسى عام ديال القرايه عنده، كيبقى عاقل على ديك الكلمه وعاقل على بداك التصويره ديال الاستاذ كيفاش كيشوف فيه ذاك النهار. ما كنفكروش داكشي اللي ديجا قلتي ليه هو اللي غادي تكتب جمله واحده. قال لي الاستاذ بلا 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 بلا، قال لي خالي بلا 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 بلا. في الريجيونال وقع لي بلا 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 بلا. اوكي مزيان، جمله واحده كافيه. اوكي مزيان مزيان. الفيزيكس تقريبا نفس الحاجه، نفس المشاكل اللي نكتبهم. جوج ديال الماط وجوج ديال الفيزيك. تقريبا نفسهم كتبوهم. داكشي اللي سمعتيه على الماط سمعتيه على الفيزيك. لا يعني ما عنديش ما تفرقش بيناتهم بزاف. عندي بحال القرايه يعني الماط والفيزيك تقريبا بحال في الميمي، ولكن داكشي اللي سمعتيه على الماط ماشي هو اللي سمعتيه على الفيزيك. لا صافي. ماشي لابد تكون جمله عرفتي انشائيه وتكون صحيحه بالتعبير وبالشرح، الفتحه والضمه وداك الشيء ما داكور. ماشي لابد. راه المهم هو كاينين كلمات كيخرجوا، كاينين دوك الكلمات الصعاب كيبانوا ليك ما كيتنساوش. الا تنسات لك راه ما ماشي مهمه، ولكن الا صعيبه راه غادي كتبان لك. ملي كتفكر الماط المشاكل الماط تقول بوم. اوكي تكون بعض المرات شي افكار بحال دابا خص الواحد يفوت هاد الدري بحال ما يفوتش، ما تفوتش بحال دابا والديك ما ديرش يعني ما تفوتهمش في خطر، ولا ما تفوتش الدراري اللي معاك. اوكي مزيانين مزيان. هادي كتبها صراحه مزيان. اوكي الوغ مزيان. دابا درتو هاد 5 كلشي كتبهم. الوغ بغينا ندوزو دابا داك اللي تحت منه. What is your SR؟ شنو ال SR؟ SR هي secret reason. بالعربية هو سبب سري. لأن دابا هاد ال5 اللي درتي هما كاينين. أنا غادي نزيدك أنه من مورا هاد ال5 كاين واحد آخر عمق منهم، مخبي في اللور، مخبي في لتحت مزيان، اللي ما عمرك قلتيها لشي واحد، ما عمرك قدرتي غير تقولها هكا بالصوت مرتفع ما كتقولوش. هذا كيدور غير في دماغك، كتحشم حتى يخرج من فمك، كتحشم تقولو.
اللي حابسك باش ما تدوش. اوكي، السر اللي مخبيه في الاعماق ديالك وتتقول هذا ما خصني نوري حتى لشي واحد، هذا خنز بزاف، هذا موسخ، هذا هو في الحقيقه السبب علاش انا ما كنخدمش، ولكن ما نقدرش نقولوا لاي واحد. مثلا باش نعاونكم، تصور وليتي كتجيب 18 على 20 في الماط، 18 على 20 في الفيزيك، ياك اشنا هما المشاكل اللي غادي يوليو في حياتك؟ شنو هما المشاكل اللي غادي يوليو في حياتك اللي وليتي كتجيب 18 على 20 19 على 20؟ فكر في هذا. شنو هما المشاكل اللي يقدروا يبانوا؟ مثلا صحابك كلهم ما تيجيبوا 10 11، انت غادي تولي تجيب 19، غادي يحسدوك، غادي يقلبوا عليك، دوك صحابك العزاز عليك تيجيبوا 11، انت غادي تولي تجيب 19، وليتي يحقد عليك. واحد صاحبتك كتحسدك غير على فولار من كديري في واحد نهار غادي تولي تجيبي 19 غادي دير لك السحور. شي واحد في العائله خوك الكبير اللي عزيز عليك وجايب خدم في الباك وما جابش شي نقطه، وتيتلاح دابا في لافاك، تيدور في لافاك وتيبان لك راه ما غادي فين، عاود العام الاول، عاود العام الثاني، عاود العام الثالث، وانت عزيز عليك هذاك، تقول واش نقدر انا نكون احسن منه؟ ماشي انا غادي نجيب اكثر منه. الوالد راه كاتني الا وليتي بحال راه مزيان. الوالد يمكن الوالد كاع ما عندوش الباك، ولا يمكن تشد الباك بواحد 11 وقت ما تجبد الباك تيقول لكم انا عرفتي جبتو ب 11 وخدمنا ودرنا وجبنا ب 11 وكان صغار كنجيبوه جبتو ب 11. غادي تجي انت بالخدمه شويه الخدمه كتجيب 16، كادي تجي هو ما كان لا بيسي ولا بيسي لا والو، ومقاتل وخدام وتيجي ب 11. ياك شي اسرار بحال هكا، شي دوك الاسباب اللي مخبيين. اشنا هما المشاكل اللي غادي يوقعوا في حياتكم الا وليتي تجيب 19؟ وفكروا فيها وكتبوا جمله. وي كتبوها. كل واحد عنده واحد السبب سري، كل واحد عنده ومخبيه. نقدر ما يكون زعما هاد القضيه اللي قلتي انك تجيب 19 شنو غادي يطرا من بعد المشاكل اللي غتوقع منك، يقدر يكون زعما شي حاجه انت مخبيها اللي اساسي فيه انك مخبيه على كل شيء، اللي اساسي فيه هو انه سري، لانه ضربك لواحد الدرجه امبوسيبل، ضربك لواحد الدرجه خطيره لداخل وكتحس بها، والمشكله ما قدش حتى تقول لواحد خوك، ما تقدش تقسموا مع شي صاحبك ولا خوك ولا مع باك، وساعات تهضر مع شي استاذ ولا تقول ليه هذا بحال الا شي واحد غارق في البير وغادي كيغرق بشويه بشويه بسبب هذا السبب هذا، لانه تيجرك لتحت باش تغرق. وكتحس به. المشكله انك عرفتي بينك وبين راسك فاش تتفكر شويه تيبان لك راه كاين، ولكن ما عمرك ريحتي ليه وفكرتي فيه بهذا الشكل هذا حتى بان لك واضح وقلتي هذا. كل واحد غادي يكتبو، ما غاديش نطلعوا عليه، ما غاديش نشوفوه
باش غير كتبوا لي كنت في ديك الورقه باش ندوزو لا 3 ايطاب ديال الاكزرسيس. ما تعرفوش اللي تقدر تكون عارف على راسك دابا تخاف من هذيك دابا تقول غنجيب 18 ولا 19 تجيك شويه الخلعه. مناش الخلعه؟ ما عرفتش اشنو يقدر يوقع الا جبتي ديك 18 و 19؟ شنو اللي كيخلعك؟ صحابك؟ اشنو غادي يقولوا الناس عليك؟ واش غادي يقول لك باك المره الجايه خصك تجيب 19؟ وخاصو اللي جبتي ولا اللي جبتي ما كافيش. اولا تنقول نجيب 19 غادي يوليو تعيطوا عليا معقد. واش انا بغيت نولي معقد؟ لا انا ما بغيتش نجيب 19 على قبال هذه. الا جبت 18 صافي تيقول تيقرا كاين 19 يا كراد هذا ما اش غيبداو تيعاودوا عليا صحاباتي كاين. اوكي كتبتوه كلشي كتب. اوكي كتبتي يوسف حمزه كتبتي. اوكي تكتب. اوكي الوغ بغيتكم تاخذوا ديك الورقه ياك طويوها على جوج. اوكي مزيان. اوكي الوغ هاد لا ميثود اللي غادي نديرو دابا اللي كنديرو دابا ما شرحت لكمش على منين جاتنا اون تكنيك تقنيه ديال النازا كيستعملوها لي زاسترونوت كيسميوها ذا استرونوت انكسيتي كيور. استرونوت انكسيتي كيور سي بور باش تعاون ديك لونكسيتي ديك الخلعه ديال لي زاسترونوت. انا لاسترونوت بطبيعه الحال منين يبعد على الارض كيكون بحال واحد شكون اللي عمره وحل في السانسور واحد الساعه هو واحد في السانسور والخلعه اللي كتجيك ويرتي يوقف وتبدا تسمع شي صوات بحال شي كابل تيتعلب شويه وتبدا تشم شي ريحات شي موتور وتبدا تفكر دوك الفرانات واش شادين مزيان وتبدا تحس بشحال بقى لك الارض شحال دابا شحال دابا بقى لنا 15 متر وكتحس بالكتله شحال ولا نزلت مع لاكسيليراسيون زعما شحال واش الدماغ غادي يتبجر واش واش صرا انا سترونوت 100 كيلومتر في السماء عنده واحد القرعه كبيره ديال الاكسجين وعنده واحد القرعه كبيره ديال الغاز باش تيسخنوا المركبه وعنده واحد القرعه كبيره ديال ليسانس باش غادي يرجعوا. دونك هاد الخلعه اللي كتحس بها انت في السانسور داك الاسترونوت عنده ضربها في مليون لانه الا تقدر ليه الاكسجين غيموت تقدر الغاز غادي يبرد غادي تكونجلا تما في 5 دقائق تقدر ليسانس غادي يموت تما. دونك فاش يكون الفوق الخلعه كل نهار مخلوع. دونك هذه الطريقه كيخدموها كيستعملوها باش يتخلصوا من هذيك الخلعه ملي كتبدا تكثر. الوغ حنا درنا هذا الشيء اللي خلعنا درنا المشاكل اللي خلعنا هنا جمعنا فيها داك الصداع داك المرض داك الاحاسيس كاع الكبيره اللي مصطانه. الوغ بغيتكم وكلكم وقفوا. اوكي الوغ جوج الحوايج غادي تانسبيريو. غادي نانسبيريو وتحبسوا النفس وغادي تقطعوا الورقه ديالكم. ما تطلق النفس حتى نعطي الاشاره ما غادي تطلق النفس حتى تقطعها مزيان وخليوها طيح في الارض. وفاش تطلقها اوكي صافي
واحد. مع ليكسبيراسيون كاع هاد المشاكل هادو مشاو. اوكي مزيان. جلسوا دابا، انا ما خصناش الطابه. جينا شي شطابه زكريا. واش يسطو؟ اوكي اوكي. دونك بالكم استرونوت انكسيتي كيور. استرونوت انكسيتي كيور. ان استرونوت في الفضاء منين يحس بالخلعه ولا بهذا طرد التوتر كيتشد ورقه وكيكتب فيها جميع. كنحس دابا بالخلعه تشدني الرهده في رجليا تنترعد خايف مخلوع خايف لا تفرقع خايف لي يتخاض ليسانس خايف الاكسجين كاع هادشي كيكتبو في ورقه ما عاد كيسدها وتيقطعها. كي كتحس براسك دابا مرتاح مرتاح ميرسي. اوكي دونك هذا اييه عافاك. دونك هادي لا بروميير شوز اللي بغيتكم تشدوها. شحال المشاكل مجمريه ديالنا با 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 كلشي الزبل. اوكي انا مزيان حدا رجليك رجليك. اوكي داكور. دونك هادي قلنا لونكسيتي استرونوت انكسيتي كيور. هادي كتحيد لينا منين كتحسوا بالخلعه كتكبر قرب الامتحان والخلعه غاديه وكتكبر كتكبر كتكبر كتكبر. سي ليكزيرسيس اللي خاصكم ديروا مريحه مع راسك مخلوعه من هادي وهادي وهادي شداني القفقافه كنترعد خفت لا شي حاجه توقع ما عرفتش مناش خايفه ولكن خايفه. منين كنتفكر الريجيون تتحرك شي حاجه في دماغي ما عرفتش مخلوع منه. كلشي كتكتبو في ورقه ما كتقطعو. اوكي دونك هادو مشاكل كانوا مكتوبين دابا في الحيط ديالنا. الوغ هنا حيدنا منهم واحد العادات. داكور هنا حيدنا منهم واحد العادات.